السلام عليكم، مساء الخير عليكم. شوفوا وين راني، ما تضحكوش عليا. شو كنت واحد زينو، وين راني؟ ها ها كنت واحد زينو، ها ولا هاني في البحر، ها هاني في البحر. كنت واحد زينو، كنت واحد زينو راح حراق، ها ولا في البحر. زينو زينو راح في البحر، خلاني، راح حراق خلاني. ها قولوا معليش، قولوا هبلت، قولوا راهي مليحة، قولوا راهي مغبونة، قولوا ماهيش مغبونة، قولوا فرحانة، قولوا هي قرحانة، قولوا كما تبغوا. أنا مهم كي نشوف البحر تفكر الفلوكة اللي راحوا فيها. مانيش عارفة لا فلوكة راحوا فيها ولا bateau ولا boat. اللي داه ينكوى وينشوى ان شاء الله عند ربي. اللي داه لي زين العابدين ولدي ينكوى وينشوى ان شاء الله. اللي داه مصطفى ولد العماريه، دالي ولدي، ما نسمح لهش اليوم الدين، والله ماني مسامحت له، لا انا لا الشاشره اللي راحوا مواليهم. كاين اللي مواليهم اللي ماتوا، كاين اللي راهم حيين. كاين بقيت انا نحوس على ولدي، لا لقيته، ما لقيتش اللي يعاونني، ولقيت اللي يعاونني كون انا لقيت ولدي. ما لقيتش ولدي، ما لقيتش ولدي، بصح ان شاء الله نلقاه. شوفوا هاني ها ماني ما شوف كعاد البرد، والله ماني حاسه بالبرد كيما راني حاسه بقلبي راه يقول لي بلي غادي زينو جاي. هذا 2026 بالك زينو جاي طبطب عليا، يعني مشم ريحته، قسما بالله غير راني نشم ريحته في البحر. انا نظن ولدي جاي، من يجي يطبطب عليا نقول لكم نفرحكم كيما راكم فرحيني في ال commentaires تاعكم وعطيتوني قلوبكم، انا تاني نفرحكم. ربي يخليكم، الله يطول لي عمركم ان شاء الله. ها هو البحر، شوفوا البحر وين راه. ها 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 هي لخالتكم ميمتكم وين راهي دور تحوس على ال boat اللي دالها ولدها. هادو اللي راحوا مع زين العابدين انا ما نعرفهمش، هادو مساكين. هذا تاني اللي راح مع زين العابدين ما نعرفهش تاني. هذا زكريا، امه ماتت، توفات، تبكي عليه تبكي عليه تبكي عليه حتى ماتت. هذا ابراهيم جاري، هذا ابراهيم ولد الحومه صاحب زينو ولدي ثاني، جداته تبكي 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 حتى ماتت. هادو هما اللي يعرف عليهم، كاش واحد شافهم ولا يعرف عليهم كاش خبر ولا يتصل commissariat لحقوق الانسان. انا دايرة كل شيء لحقوق الانسان. يتصل عندي انا déjà راني نخدم كل شيء. اني كاني حقوق الانسان، انا وين ما يقولوا لي طلي نطل. وهذا زينو ولدي، انا في الصاله تاعه، انا مي كان يتريني ولدي. ها هو هذا هو مع هذا مع نسيبي. هذا زينو، هذا زينو اللي راح خلى الصاله وخلى الحديد وخلى sport وخلى كل شيء وراح. هذا نسيبي.